اذا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. في بارتي جديده من لوبتيك جيومتريك اللي غتكون هي الميغوار بلون. اول حاجه ندوزو لها هي الديفينيسيون، غير هو المره اختاريت انا الديفينيسيون ماشي غنجيو نقراوها بل غنخرجوها جميع. علاش؟ حيت حنا دابا عندنا واحد لي زانفورماسيون بريسيدون من الفيديوهات اللي فاتوا غنقدروا نخرجوا الديفينيسيون ديال الميغوار بلون. اول حاجه غندوزو لها في الديفينيسيون. قلنا هنايا هي الميغوار. شنو كيمثل لينا الميغوار؟ تقدر تكون ميغوار وتقدر تكون ديوبتر. شنو هادو كيتسموا سيستيم اوبتيك. دونك غنكتبوا ميغوار بلون اي دان سيستيم اوبتيك. ثاني حاجه غندوزو ليها هي اننا غنقولوا هاد الميغوار هادي شنو الخاصيات اللي كتميز بهم على الديوبتر. ميغوار شمن لوا كتستعمل؟ قلنا في الفيديو اللي سابق انها كتستعمل لا ريفليكسيون، ما كديرش ريفراكسيون. الوغ غنكتبوا هنايا اللي كابابل دو فير لا ريفليكسيون. ثالث حاجه غنشوفوا اللي هي ستيغماتيزم، هي اخر حاجه شفناها في الفيديو الفايته. شنو قلنا؟ كاين دو تيب د ستيغماتيزم، رابروشي و ريغور. هنايا في الميغوار الحاجه اللي خصكم ديما تعقلوا عليها هي انها كتكون ستيغماتيزم ريغور، اي ان اي نقطه جات من لوبجي وضربات في الميغوار غادي طيح في نفس البلاصه اللي طيح في ليماج، غتكون ديما في نفس البلاصه، غتعطي ان بوين. هذا هو التعريف تاع ستيغماتيزم ريغور. ندوزو للرسم ديالنا. اول حاجه خصنا نعرفوا بلي هذه هي الميغوار. عندنا هنا هاد الشريطات هادو كنقصدوا بهم بلي الميغوار من هاد الجهه، اي كنشوفوها من هاد الجهه، وهنايا راه كاين كحل. الميغوار يكون من اللور ديالها كحل. دونك غنشوفوا الصوره من هاد الجهه. هذه الميغوار، هذا لاكس اوبتيك. هنايا غنقولوا بلي كاين واحد لوبجي ا، هذا اوبجي ا غيضرب لينا واحد الغايون هنايا في الميغوار على هذا الشكل هذا. وقلنا اول حاجه خصنا نديرو في الريفليكسيون هو نرسمو لا نورمي. غنرسمو هنايا لا نورمي اللي هو هذا. قلنا غيضرب هنايا الغايون هذا الشكل هذا هو جاي. شنو قلنا في لوا د ريفليكسيون؟ قلنا كوسنيل ديكارت عطانا واحد العلاقه بلي هاد لونغل اي خصها تكون كتساوي هاد لونغل هادي. دونك غنصاوبو هنايا تقريبا واحد الغايون اللي يعطينا هنايا، هاهي كي ايميرج هذا غايون ريفليشير اللي غتكون عنده نفس لونغل بريم. هادي هو الغايون اللي جانا الاول من لوبجي ا. غندوزو نشوفو واحد الغايون اخر اللي يخرج لنا من نفس لوبجي ا. مثلا غيضرب هنايا، ها هو ضرب في الميغوار. شنو قلنا؟ غندوزو نديرو نورمال هو الاول، وهذا بيربونديكولار على ليماج. نفس الحاجه غيكون عندنا نفس الزاويه، غنقولو جي يعطينا نفس الزاويه ونفس العبار. هاهي جي بريم. هنايا عندنا دابا دو غايون جايين من لوبجي ا ضربوا في الميغوار وعطاونا غايون ريفليشي. الوغ غنقلبوا على الايماج اللي عطاتنا، ايماج ديال لوبجي ا. هنايا غنلقاو بلي الايماج ما محدداش، حيت الايماج ديما كتكون في لاكس، خصها تكون مسقوطه على لاكس. دونك غنديروا واحد البرولونجمون ديال هاد لي غايون ريفليشي باش نلقاو الايماج. سقطوا هذا هو، سقطوا كذلك هذا هاهو. دونك هذه هي ليماج ا بريم. كما قلنا ها هو تلقى في نقطه واحده. دونك حققنا الشرط ديال ستيغماتيزم ريغور. دابا غندوزو واحد الحاجه اللي مهمه خصنا نعرفوها في لوبتيك جيومتريك. غنعتبروا هنايا هاد الميليو هذا هي بوين اش. ها هي خصنا نعرفو في لوبتيك جيومتريك هو انه لي ميزور ما كنعتبروهمش بلي ديستونس او الفيكتور، كنعتبروا لي ميزور الجبريك. شنو غنقصدو بلي ميزور الجبريك؟ مثلا عندنا هنايا واحد ديستونس، ها هي نعتبروا هي هادي ا اش. قلنا بلي ا اش ايتيغال 3 سنتيمتر، هذا معطى. راه يقدروا في لي ميزور الجبريك نلقاو بلي ا اش ايتيغال 3 سنتيمتر ولا موان 3 سنتيمتر. شنو كنقصد بهذا الشيء؟ في لي ميزور الجبريك كنكتبوا
AH bar هادي باغ ماشي فيكتور تيغال 3 سنتيمتر أو AH تيغال موان 3 سنتيمتر. فوق باش نحددو واش 3 سنتيمتر ولا موان 3 سنتيمتر بهداك الاتجاه الموجب اللي كيعطيونا. إلا عطاونا هذا هو الاتجاه الموجب اعتبروا بلي AH تيغال 3 سنتيمتر. دونك بروبريتي اللي غنجبدو من هادشي هو أنه AH تيغال HA prime. AH يتيغال HA prime ماشي AH يتيغال A prime H، حيت غنلقاو AH يتيغال موان A prime H. دونك الغولاسيون دو كونجيغاسيون اللي خصها تكون معروفة ولا تخرج لينا تقريبا كاع التمارين من هاد النوع هذا ديال الميغوار بلون هي هادي. غنكتبوها هنا باش نخليوها باش نستافدو منها من بعد في لي كاج جايين. كتقول بلي 1 sur HA plus 1 sur HA prime est égal 0. هذه هي الغولاسيون ديال الكونجيغيزون بور لا ميغوار بلون. في هذا الكا هذا بغيت نشرح لكم لا ترانسلاسيون دو ميغوار بلون. اش كنقصدو هنايا بلا ترانسلاسيون دو ميغوار بلون؟ هو انه عندنا مثلا هنايا واحد لاكس اوبتيك في واحد الميغوار، غنقولوا بلي كاين واحد لوبجي هنايا هاد البلاصه هادي. هنايا غيضرب الغايون ديالو في الميغوار 1. هادي هي الميغوار 1. الا ضرب هنايا في الميغوار 1 غيعطي واحد ليماج. مثلا شدينا هاد الميغوار هادي خلينا لوبجي في بلاصتو، شدينا هاد الميغوار هادي وحركناها بواحد ديستونس لهاد الجهه من هنايا، شنو غيوقع الايماج ديال هداك لوبجي اللي هنايا؟ واش غتبدل ولا لا؟ هادشي اللي غنشوفو في هاد البارتي هادي. باش تفهموا مزيان ليكزامبل اللي عطيتكم، احنا غنشوفو في هاد البلاصه هادي هاد الايماج. هنا عندنا واحد السيد واقف هنا اون فاس معاه واحد الميغوار. هذا السيد هذا كيشوف في الميغوار. تخيل راسك انت هو هاد السيد هذا كتشوف في المرايه هنايا، كتبان لك الصوره ديالك، شدينا لك هاد المرايه هادي وبعدنا هاديك هنايا. اشنو غيوقع ديك الصوره ديالك؟ واش غتبدل في الميغوار ولا لا؟ هادو هما لي بروبريتي اللي بغينا نخرجو من هاد لابليكاسيون هادي. دونك غنرسمو واحد الغايون اللي جاي من لوبجي ا اللي هنايا. ها هو لوبجي ا. هنايا غنعطيو واحد الغايون انسيدون اللي غيضرب هنايا في الميغوار، بطبيعه الحال غيعطينا واحد الغايون ريفليشي. غنرسمو اول حاجه واحد النورمال بيربونديكولار على ميغوار. ها هو النورمال ديالنا. قلنا بلي خص تكون عندنا نفس الزاويه في اللوا د ريفليكسيون اللي غيعطينا بحال هكا واحد الغايون ريفليشي. ها هو R1 غيعطينا بروجيكسيون ديالو على لاكس اوبتيك هاد النقطة هادي A1. ها هي A1 ايماج فيرتويال اللي قلنا، حيت قلنا كل حاجة في الميغوار على اليسار غيال وعلى اليمين فيرتويال. دونك هادي واحد ليماج فيرتويال ابخي A1. كتبو A1. غنرسمو هنايا واحد ليماج تانية غنكحزوها بواحد ديستونس هي هادي. غنشدو واحد الغايون تاني جاي من لوبجي ا غيضرب في هاد البلاصه هادي هنايا. ناخدو لون اخر تاني هو هذا الغايون ديالنا انسيدون ضرب في الميغوار. قلنا خصنا يكون عندنا نفس الزاويه، غتجينا تقريبا هنايا. ها هو عندنا هادو ايغو وهادو حتى هو نعتبروه جي وجي بريم حتى هما متشابهين. غنديرو بروجيكسيون حتى هو تاعو على لاكس اوبتيك. دونك الايماج ديالنا فيرتويال غادي تبعد. هادي هي الحاجه اللي خصنا نعرفو. هنا اعتبروه اش، هنا اش بريم. دونك عندنا واحد ديستونس تيغال اش بريم. الحاجه اللي خصنا نعرفو هنايا اللي كتبان لنا في ليكزامبل هو انه كلما بعدنا الميغوار بواحد ديستونس اش بريم، ليماج فيرتويال كتبعد حتى هي. والغولاسيون اللي بغينا نجبدو
اللي كتقول أنه A1 A2 est égal 2H H'، أي أنه A2 est égal جوج من لا ديستونس ديال H'، وهذه اللي غنديمونطريو عليها دابا. A1 A2 est égal، غندخلو هنايا العلاقة ديال شارل اللي غتقول لينا غنضيفو A1 A زائد A2. دخلنا علاقة شارل، دخلنا A هنا A هنا بحال ما درنا والو، غتعطينا هنايا غنقلبو، قلنا إلا قلبنا عطينا واحد الناقص، ناقص A1 زائد A2. قلبنا غير باش تكون عندنا A في نفس البلاصة هنا. دونك هنا شنو غنديرو؟ هنا عطاتنا ناقص A1 بلس A2. عندنا الدراري هنايا A1 ها هي، قلناها في غولاسيون دو غوس كو AH est égal HA'. دونك AA' est égal 2AH. هاد المسافة هادي ها هي كتساوي جوج من المسافة هادي، دونك غنكتبو ناقص 2AH زائد نفس الحاجة هنا عندنا A2 est égal 2AH'. هي هادي غندوزو هنايا غنعملو بجوج، غتعطينا AH' موان AH اللي غتعطينا 2AH' بلس HA. غتمشي لنا هاد A مع A علاقة شارل، دونك تعطينا جوج H'. حنا وصلنا لهاد العلاقة هادي، من هنايا وصلنا لهنايا. هادي خصكم تعرفو مزيان ديمونطريوها، حيت راه كتحط في التمارين بزاف. ميغوار بلا ما يلقاوش شنو يعطيوكم، احنا دابا راه كنديرو كلشي باش من نهار ليكزام ما غيلقاوش شي حاجه اللي ما درناهاش حنا هنايا. غتلقاو هاد الكا هذا ها هو، نتوما عرفتو الديمونطراسيون ديالو. غندوزو للكا الثاني دابا باش نساليو مع الموضوع ديال ميغوار بلون. L'application أخيرة اللي غنشوفو من ستوديون هي هادي لو كا دو روتاسيون دو ميغوار. شنو كنقصدو هنا لو كا دو روتاسيون دو ميغوار؟ قالك هي quand un miroir plomb tourne d'un angle alpha, le rayon réfléchi correspondant à un rayon incident tourne autour du même axe d'un angle de alpha. هاد التعريف هذا يقدر يجيكم معقد، ولكن غنشرح لكم هنايا مزيان. دابا هنايا عندنا واحد الميغوار اللي هي هادي ها هي في التحت، وهذا لا نورمي اللي عليها. جانا واحد غايون انسيدون هنايا وضرب غيعطينا واحد ليماج. قبل شفنا ترانسلاسيون ديال الميغوار اي تتحرك، هنايا ما غنشوفوش ترانسلاسيون، هنا غنشوفو روتاسيون اي الميغوار كدور. غنشرح لكم هنا مزيان في الصوره. غناخذ داك السيد نفسه هنايا ها هو عنده واحد الميغوار ها هي اون فاس معاه كيشوف فيها. مثلا هاد الميغوار هادي شديناها وحنا نحركوها بواحد الزاويه ها هي الفا، ها الميغوار ولات درت واحد الغوطاسيون ها هي الفا. غنشوفو شنو غيوقع ليماج ديالو، واش غتبدل، ونشوفو لي بروبريتي اللي غنلقاو. الوغ غنجيو هنايا في ليكزامبل ديالنا نشوفو اول حاجه غنرسمو هذاك غايون انسيدون ليماجي. من هنايا مثلا واحد لوبجي هنايا جاي ها هو غيضرب لينا هنايا في لا نورمال 1. غنقولو هذا هو الغايون انسيدون. بطبيعه الحال كما العاده هنايا في الواتسنيل ديكارت، هنا في الواتسنيل ديكارت عطانا بلي كيخص يكون تبقى نفس الزاويه ايكو. ها هو هذا غايون ريفليشي 1 ها هو عطانا غتكون عنده نفس الزاويه، اعتبروها هي اي ها هي. غنجيو غنرسمو واحد الميغوار ثانيه، هذه ميغوار 1. دابا غنرسمو واحد الميغوار 2 اللي دارت واحد الغوطاسيون. نختارو شي لون اخر، مثلا هذا. حنا نرسمو ميغوار اخرى.
ها هي الميغوار 2 ديالنا واجده. دابا اول حاجه خصنا نديرو، قلنا بلي راه النورمال كيكون بيربونديكولير لاكس سيستيم، هذا ان 1 بيربونديكولير لهاد الميغوار هادي. دونك الميغوار 2 خصنا نديرو له واحد انوتر نورمال 2 اللي يكون بيربونديكولير عليها. نجيبو هنايا غنرسمو ان بيربونديكولير على ميغوار 2. هو يكون هكا، هذا نورمال 2. خلينا هنايا في التعريف ديالنا انه ميغوار كدور بواحد الالفا، اونغل الفا. الا دارت الميغوار بالفا دونك راه غدور لنا نورمال ان ما بين نورمال او نورمال 2، غنلقاو حتى هو واحد الزاويه الفا، حيت لي نورمال كيكونوا بيربونديكولار على الميغوار. دابا غنمرو نديرو الغايون ريفليشي ديال لوبجي بالنسبه للنورمال 2. دابا غنشوف في الميغوار 2 اللي هي هادي، ها هو لوبجي جا، ها هو النورمال ديالو، غنديرو الغايون ريفليشي غيكون عنده نفس الزاويه. غنحاولوا نرسمو نفس الزاويه، غنديرو هنايا بلي هادي هي لونغل جي، غنحاولوا نرسمو نفس الزاويه. ها هو غايون ريفراكتي 2 حتى هو عنده جي. دابا القاعده شنو كتقول لنا؟ كتقول لنا بلي R 1 H R2 l'angle R1 H R2 est égal 2 alpha. قالت لنا العلاقه بلي الا حولنا الميغوار بواحد الروتاسيون ديال لونغل الفا غنلقاو بلي لونغل ما بين R1 و R2 est égal 2 alpha. غنحاولوا نديمونطريو على هاد العلاقه هادي من الشكل. اول حاجه تشوف معايا في الشكل هي ميغوار 1. دابا تحاولوا تركزوا معايا في ميغوار 1 وتنساو الميغوار 2. ميغوار 1 هي هادي، عندنا ا اش ار 1 شحال كتساوي الزاويه ديالها؟ هادي ا اش ار 1، هذا هو النورمال ديالها. لقينا هنا اي وهنايا اي، دونك ا اش ار 1 est égal 2 i. ها هي ا اش R1 l'angle ديالها est égal 2i. هادي الميغوار 1. غندوزو دابا الميغوار 2. دابا غنساو على الميغوار 1 وغندوزو الميغوار 2. الميغوار 2 اللي هي هادي اللي بالزرق عندها لا نورمال هو N2. عندنا A H N2 شحال كتساوي لونغل ديالها؟ هادي هي A H N2 فيها هنا الفا وهنا I. A H N2 est égal I plus alpha. هي A H N2 est égal I plus alpha. دابا نمرو لونغل الثانية N2 H R2 غنلقاو لونغل ديالها. قلنا في الواد ريفليكسيون بلي لونغل كتكون متساوية، دونك N2 H R2 غتساوي A H N2 غتساوي I plus alpha. دونك N2 H R2 l'angle ديالها est égal I plus alpha. alors غنقدروا نقولوا بلي A H R2 الزاويه ديالها A H R2 l'angle ديالها est égal 2 ديال I plus alpha، حيت A H R2 كتكون من A H N2 ومن N H R2. ها هما هادي اي بلس الفا وهادي بلس الفا، الا جمعناهم غتسمى ا اش ار 2 تيكال 2 اي بلس الفا. غنشروها غتعطينا 2 اي بلس الفا. حنا علاش كنقلبوا الدراري؟ كنقلبوا على لونغل ار 1 ار 2. دونك باش نحصلوا على لونغل ار 1 ار 2 غنشدوا هاد الزاويه ا اش ار 2 وغنقصوا منها ا اش ار 1. هادي هي ا اش ار 2 لقيناها 2 اي بلس 2 الفا، غنقصو منها ا اش ار 1. دونك غنديرو ا اش ار 2 ناقص ا اش ار 1 اللي غتعطينا ار 1 اش ار 2
est égal نرجعو هنايا 2i plus 2 alpha ناقص 2i ناقص 2i اللي غتعطينا شي هادي مع هادي 2 الفا. هادي هي الغولاسيون اللي بغينا نلقاوها ديمونطرينا عليها دابا. هنا غيكون سال الفيديو ديالنا، غنكونوا سالينا كاع لي زابليكاسيون اللي يقدروا تحطوا في ليكزام على الميغوار بلون. الا تبعتوا هادشي وعاودتوه ديمونطريتيو عليه وحفتوا الديمونطراسيون، راه كنأكد لكم باللي فوق ما تحط اكزيرسيس على الميغوار بلون ما غتلقاوش فيه المشكل. الوغ اللي غنقول لكم هو تهلاو فراسكم وبالتوفيق.